Donc voilà, c'est à peu près la fin de nos périples ici au niveau de Malaisie. Donc pour moi, c'est un endroit extraordinaire, franchement. Les gens super sympas, de très très belles vues. Et honnêtement, j'ai pas regretté ce voyage. Ce que je pourrais vous recommander, franchement, c'est de pouvoir faire ce pays-là. Pouvoir faire à la rigueur les îles, surtout les îles. par exemple تمشيو مع راساتكم لانكاوي بينونغ بعدا هي عاصمة ديال الفن عندهم، يعني كتلقاو ستريت ارت بزاف وحاجه زوينه، يعني انك كتاخذ واحد بحال التوك توك واحد الفيلو كتخلص السيد على ساعه نص ساعه على حساب انت وجيبك وهذا، وكيضرب بك لو تور كاع في كاع تشاينا داون ديالو في جورج تاون، ومن بعد راه كيديك ليك الانديا. المهم كتجيبو ان تري بون تور، كيصورك، المهم زعما ما كتندمش. ومن بعد كاينه بينونغ هيل حتى هي زوينه، يعني واحد النقطه اللي كاينه في مدينه لانكاوي راه ماشي غير مدينه، راه تبارك الله جزيره اللي مقسمه على جوج بلايص. كاين بينونغ هيل يعني في الجهه اللي جهه الغابه اللي هي زوينه الصراحه، الواحد يمشي يخرج فيها يجيب دوره يستنشق هواء زوين، وباغ لا سويت يرجع لجورج تاون حتى هي مزيانه صراحه زوينه. انا مدينه اللي عجبتني بزاف، مدينه نقيه كبيره حتى هي، راه تبارك الله كبيره، لي بيلدين كبار هذا، وكتبقى مدينه هادئه، هادشي اللي عجبني بزاف. من بعد كاينه لانكاوي هي قريبه لبوكيت، بحال شكل بوكيت في تايلاند، يعني المهم هي شويه انيمي من الناحيه السياحيه وهذا، ولكن اللي عجبني فيها هي انها ماشي بحال بوكيت، يعني مدينه هادئه. بوكيت راكم عارفين شنو كيطرا فيها، راكم بلا ما نحتاج نفسرها اكثر من هكا. دونك فوالا اون غرو هادو زعما الجزر اللي درت الاولين، والاخرى هي احسن وحده اللي درتها في حياتي لحد الان، اللي نقدر نقول لكم درتها في حياتي، هي بيرانتيان ايلاند. هاد بيرانتيان ايلاند باش تمشي ليها تقدر تاخذ الطياره ولا تاخذ الباص. انا بالنسبه لي خديت البوس، خديته في رجعت من لانكاوي، رجعت لكوالالمبور، ومن كوالالمبور خديت الباص ديال الليل، يعني دوزت النهار ديالي في كي ال، درت شي شويه، تعرفت على الناس جداد على، ومن بعد خديت في الليل البوس اللي ما كيفوتش 80 درهم تقريبا، واحد 44 رينجيت هي هذيك تقريبا، لا اكثر من 80 درهم تقريبا، شي 100 درهم تقريبا، واللي مشيت بها واحد المسافه ديال اكثر من 500 كيلومتر، يعني عندك واحد 8 السوايع حتى 10 السوايع. ومن الاحسن الواحد يديرها في الليل، كتوصل لواحد المدينه سميتها كوالا بيسوت، وهاد كوالا بيسوت من كوالا بيسوت كتاخذ الفيري باش تقطع، يعني صراحه هي اثمنه جد مناسبه بخير. وكاع الا بغيتي سوا كتقدر تبوكي لوطيل ديالك من انترنت، ونصحك كاع سير حتى تماك، كاينين بزاف ديال لي زاجونس، هذوك لي زاجونس راه تقدر زعما تبوكي منهم بشي اثمنه جد مناسبه. اما انا بالنسبه ليا واحد اللي كان عجبني بزاف، و ماشي باش ندير لهم الاشهار ولا هذا، هو شوميل، بيرانتيان شوميل وقيلا سميتو بيرانتيان شوميل، هذه السميه ديالو. وصراحه كان اوتيل زوين، باش ندير لكم ديسكريبسيون عليه، واحد لوطيل اللي صراحه معزول في الجزيره، يعني كتمشي ليه باش تمشي ليه خصك الباطو اللي كتجي فيه ديال الفيري، كتقول ليه يوصلك ليه، يعني كتدخل ليه عندك لا بلاج ديالو وهو بحال دي شالي، هما دي شالي دايرين هكا في المرتفعات، وصراحه واعر بجد. الناس اللي فيه حتى لي جيرون ديالو واعرين، ناس بساط، زعما كيعطوك لو ماكسيموم ديالهم، وهادشي اللي عجبني صراحه. وحتى سميتو ولا خفتي زعما تقناط ولا هذا، لا كتبدا دير كل نهار كتبدا دير مع راساتك دي تريب،
بحال دابا النهار الاول انا كي جيت شويه بكري، واللي عجبني بزاف هو ان لوطيل خلاني ناخذ لي كلي قبل ما نتشيكين. التشيكين كيقول لك مع 2-3. انا وصلت تماك مع 8، يعني 9 ونص كانت لا شومبر واجده، عطاوني لي كلي وخلاوني ندخل ليه. ومن بعد خديت رحله، مشيت لراوا ايلاند اللي هي حدا بيرانتيان، يعني كتاخذ غير باطو كتبقى تدور على لي زون تماك. درتها. هاد راه الصراحه راه من احسن ما شفت في حياتي. الماء ديالها صافي بحال الشكل ديال المالديف، بحال كاس في المالديف صراحه. درنا سنوركلينغ، درنا الغطس، شفنا بجموعه من الاسماك، صراحه كانت حاجه زوينه بزاف. ومن بعد درنا الليل الثانيه اللي حدا الليل الاولى، هذيك كان واحد الصفاء في الماء بحال كاس في المالديف كما قلت. والثالثه حتى هي لا ميم شوز صراحه. دوز واحد النهار واعر، رجعت كنت شويه عيان ارتحيت. من بعد نزلت شفت واحد الكوشي سولي، يا سلام. صافي في الليل راكم كتعشاو في الاوتيل، كتجلس مع راسك في البحيره هذا، كدير الموسيقى ديالك. زعما الا بغيتي ترتاح، بغيتي تشوف مناظر زوينين، كنصحك ببيرانتيان صراحه، كنصحكم ببيرانتيان. لو لوندومان شنو درنا واحد تريب اخر، حيت انا ما بقيتش بزاف، بقيت غير دو نويتي. درنا واحد تريب نهار تقريبا نهار كامل، مشينا فيه الاول درنا مشينا لواحد لازون. شفنا هذوك لي طورتو دو مير، نزلنا عملنا معاهم صراحه واحد الاكسبيريونس خطيره. ومن بعد مشينا لتشارك بوينت هي فين كاين سمك القرش. نزلنا تماك عملنا، وغادي تقول لي غادي تعوم مع الروكان هذا. وفات هاد لي روكان اللي عندهم تماك هاد لاغاس ما ماشي سميتو، ماشي اون غاس اللي خايبه ولا اللي كتاتاكي بنادم، دونك غير كتعوم حداك هذا. دونك فريمون سي افير صراحه، سيتي بون اكسبيريونس. من بعد كيدوك لواحد البلاصه سميتها فيش بول، واحد البلاصه اللي بحال بيسين وعامره بدوك لي بواسون كولوري وهذا، صراحه حاجه خطيره بالجهل. دونك فوالا. من بعد شنو درنا تيرتل ايلاند، واحد الليل حتى هي اللي خاويه، واحد لازون من الليل اللي خاويه حتى هي، اللي تقدر تمشي دوز فيها نهار. الا بغيتي كاع ما ديرش انت هاد لي تريب، خذ غير باطو طاكسي، كتاخذ بحال طاكسيات سميتو باطو طاكسي، كتاخذو كيديك لازون، كيرجع لك صافي، وكيرجع لك من بعد ملي كتبغي ترتاح مع راسك وهذا تسالي، كتعيط لك كيعاود يرجع لك، ولا كدير مع الوقت. صراحه واحد لو تريب اللي ما عمرني غادي ننساه، بلاد جميله بجد. دونك انا فريمون جو كونساي انكم تجيو ليها، انكم تكتشفوها. وسورتو ان دابا ولاو لي بري ديال الطائره ديالها راه ما غاليينش، المعيشه رخيصه، ماشي بحال اوروبا. مثلا غتمشي مثلا لاوروبا، واحد البودجي اللي غادي دير به سيمانه تماك تقدر دير به في اسيا 2 سيمانات. ودابا حتى لي بيي ديال ماليزيا يقدروا يتقاموا عليكم رخاص، يقدروا يتقاموا عليكم غير بهذا 500 اورو 550 اورو كاع مع القطريه. وملي كتجيو هنا كاينه واحد لا كومباني، الا بغيتي ما تشترك بزاف، ايرازيا. هاد ايرازيا البلان ديالها شنو هو؟ تري سامبل، هو انك ديما كتقطع لو بيلي شحال كيتقام لك؟ $12 $11 $10. المهم غير انت ديما خذو الافونس باش تلقى هاد الاثمنه. ومن بعد الا كان عندك باجاج ولا هذا كتزيد واحد سوبليمون. المهم انت وحسابك. من الاحسن كننصح الناس يجيبوا دي ساكادو كبار وكتدخلوا معكم، ما كاينش اللي يهضر معاك. المهم صراحه بلاصه زوينه ما تندموش عليها، انا جو ريكوموند صا لكاع الناس اللي كنعرف، كاع الناس اللي غادي يشوفوا هاد لي فيديو. دونك كنتمنى ان هاد لي فيديو اللي غادي نبوستي انهم يكونوا ينالوا الاعجاب ديالكم، واللي حتى شي معلومه ولا هذا مرحبا، حنا راه الاشاره. وفوالا. وحتى بالنسبه لي زوطيل طحت على دي زوطيل زوينين صراحه. في كوالالمبور كانوا عندي خديت دي غراتسيال. المهم كل واحد على حساب جيبو. الا بغيتي شي حاجه رخيصه راه كتاخذ الهوستل راه تقدر تنعس غير $6 $7. فك ما دير واحد $30 $25 كتقدر تلقى محسن. لقيت انا واحد لقيته ب $32 الليله،
سيتي في واحد الكراتسيال، وقيلا 39 ايطاج. انا كنت في 39 هو فيه شي 48 ولا 42 والله ما عرفت. المهم في هذا هذا. والفوق عندك بيسين في السماء، يعني كتسمى روف توب. في الروف توب عندك سكاي بول، كتسمى فوالا سكاي بول. وزعما شي مناظر خطيرين الصراحه. بالنسبه لبينونغ لا ميم شوز تحت على ان اوتيل زوين هذا رخيص. المهم هما عندهم لي زابارت اوتيل كيخدموا اكثر من لي زوتيل. دونك هاد القضيه تقدروا تستافدوا منها. راه تلقاوها في اير بي ان بي، تقدروا تلقاوها في اغودا. دخلوا غير اغودا هوم، ما تدخلوش لي زوتيل، خذوا لا بارتي هوم، غتلقاو فيها بزاف ديال لي زوبورتونيتي. وعندك بينونغ حتى هي لقيت فيها لا ميم شوز، خديت في بيلدينغ كبير. بالنسبه للانكاوي، جزيره لانكاوي خديت فيها اوتيل. ديك الساعه هنا كنت مجبر ناخذ اوتيل، علاش حقاش بغيت نبقى في السونتر ديال الليل، البلاصه لا بلوز انيمي. وخديت واحد لوتيل اللي صراحه مزيان، صراحه تري بيان. المهم هو شويه ماشي قديم مي لا سيتوياسيون ديالو فين كاين صراحه واعره. جا بي دون لو، يعني انت لوتيل كتخرج من لوتيل كتهبط للرمله، هذه مخيره. وفي لانكاوي معروفه ان بالليل الناس كيديروا سميتو دي سبيكتاكل هذا في الرمله، تكون زوينه. وصراحه كنصح اي واحد يدير هاد لو تريب. دونك فوالا، دونك جي ان بو بارلي دو سا. وعندك بيرانتيان بالحق قلت لكم راه تقدروا تلقاو رخص، ماشي ما تلقاوش، راه كاين رخيص بزاف بيرانتيان. غير انا ديك الساعه اللي لوطيل اللي لقيت المهم تقام عليا شويه غالي، تقام عليا بشي ماشي غالي صراحه. الصراحه انا علاش كنقول ماشي غالي، حيت البلاصه اللي نزلت فيها كتستاهل اكثر من داك الثمن ديالها. تقامت عليا تقريبا بشي 100 لا قل من 200 دولار تقريبا، واحد 150 دولار جوج ليلات. صراحه كتستاهل هذيك 150 دولار. وانا كاع نقدر كاع نكون زعما هذا راه تعطيها اكثر. علاش؟ حقاش لا شومبر اللي عطاك واحد الشالي، كتاخذ ان شالي لا شومبر مزيانه نقيه بجد، وعطيم كان بتي بالكون ديالك كطل منو هكا في سور مير. صراحه واحد المنظر اكسبسيونيل، عندك الغابه وعندك البحر، والبحر واحد الزروقيه، يا سلام. دونك فوالا لي زامي، دونك هذا هو النهار الاخر ديالي في كوالالامبور. دونك صافي جمعت لي فاليز، ها هما لي فاليز تجمعوا. وجد الباسبور. دونك عندي دابا الطريق المطار، غنمشي للمطار، ومن بعد المطار غادي نطلع غنكون في دبي، ومن بعد دبي غنهبط للسنغال.
نطولش عليكم لي زامي، تبارك الله عليكم، ميرسي بوكو انكم كتبعوني. الى عجبوكم لي فيديو، الى عجبوكم لي زيكسبليكاسيون، نيزيتي با ا ميتر دي سبسكرايب، عفط على السبسكرايب، وما تنساوش ما تبخلوش علينا بشي جام. وتبارك الله عليكم. السلام عليكم لي زامي.